واليوم على مشاركتكم في هذا المعرض الخاص بالمولد النبوي الشريف. انتم في مجال الطبخ، واش جبتونا؟ احكوا لنا ايضا عن القعده. جبنا كاع le patrimoine algérien تاعنا، التراث تاعنا الجزائريه، كاع راهي حاضره هنايا في la galerie الكنوز. عندنا جبنا شخشوخه البسكريه، جبنا الطمينه العاصميه، جبنا البسيسه تاع وهران، تاع الشرق، جبنا الكسرات، جبنا المطلوع، جبنا البراج تاع بلاد قبايل، جبنا on a touché كاع les patrimoines تاعنا algériens، كاع التراث تاعنا الجزائريه، قسناهم شويه بشويه باش هكذا باش نجملوا كاع الثقافه تاعنا الجزائريه خاصة الخاصه بالطبخ. بالمولد. المولد النبوي الشريف، bien sûr. هذه جبنا كل حاجه المولد النبوي الشريف. جبنا كاع هاد اللمسات هادو تاع التراث تاعنا تاع الطبخ للمولد النبوي الشريف، بمناسبة المولد النبوي الشريف. اسم اللقب؟ صبر نبيلة، الشيف مزغنة.